الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. أيها السادة الأفاضل والمستمعين الكرام وزملائي في الدروس، أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع فتنة الارتداد. إخواني في الله، إن أخطر وأشد الحوادث قد كم من مسلم هي الحوادث الثلاث التي أمر الشرع بالقتل عليها. وقد روي عن عبد الله بن مسعود قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، التارك لدينه المفارق للجماعة. وأشد الثلاثة الترك لدينه أعني الردة. والردة هي الكفر بعد الإسلام. إنها مسألة كفر وإيمان، إنها مسألة بقاء على الإسلام وخلع له، وليس شيء من السيئات يحبط جميع الأعمال لله. فإن مات على ردته حبط عمله. وثبت عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من بدل دينه فاقتلوه. ومعنى الحديث: من انتقل عن دين الإسلام إلى غيره واستمر على ذلك ولم يتب فإنه يقتل. هناك شهد التاريخ الإسلامي حوادث ردة عديدة، أبرزها وأعلنها ردة قبائل الجزيرة العربية على إثر وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم. الثورة الكبيرة التي وعدها أبو بكر الصديق في مهدها بإيمانه وعزمه الذي ليس له مثيل في التاريخ. ومنها حركة التنصر التي انتشرت في إسبانيا على إثر جلاء المسلمين، والتي ظهرت في بعض الأقطار التي استولت عليها الدول الغربية المسيحية. ومنها قضايا شهادة من امتداد بعض زعاف العقول وصغار النفوس عن دين الإسلام واعتناقهم للبرهمية أو الآرية في عهد الاستعمار وأوان تحرير الهند. والردة التي نواجهها اليوم هي أخطرها وأعمقها وأشملها وأفضلها. فالرجل يرتد عن الإسلام لجلب مادة من الدنيا ولعيش رفاهه، والفتاة ترتد لغرام غير مشروع ولمتعة جسدية وحسية، والشبان يرتدون لعلوم علمانية وثقافة متوهجة، والكهول يرتدون باسم حرية الأفكار والآراء. فالرجال في خطر، والنساء في خطر، والفتيان في خطر، والفتيات في خطر، والأطفال والصبيان في خطر، بل الدين في خطر. والحقيقة أننا كلنا في خطر، لأن المرتدين محيطون بنا. فإن لم نواجه هذه التحديات بكل ما نستطيع فستحدث إمكانية انقراض قيمنا الدينية، وسنحمل عبء الأجيال القادمة إلى المقابر على رقابنا. إن جهاد اليوم، وإن خلافة النبوة، وإن أعظم القربات وأفضل العبادات أن نقاوم هذه الموجة اللادينية التي تحتاج العالم الإسلامي وتغزو عقولها ومراكزها، وأن تعاد الثقة المفقودة إلى نفوس الشباب والطبقات المثقفة بمبادئ الإسلام وعقائده وحقائقه ونظره وبالرسالة المحمدية، وأن يزال القلق الفكري والاضطراب النفسي اللذان يسامران الشباب المثقفة، وأن يقنعوا بالإسلام عقليا وثقافيا، وأن تحارب المبادئ الجاهلية التي رسخت في النفوس وسيطرت على العقول علميا وعقليا، وأن يحل محلها المبادئ الإسلامية باقتناع وإيمان وحماس.
أيها الإخوان، لقد مضى علينا أكثر من قرن كامل، والمادة والإلحاد، الحرية الفكرية والسفور والثقافة المتوهجة تغتصب شبابنا وعقولنا وتنبت فينا السفور والشك والإلحاد وعدم الثقة. ولكن مسألة العالم الإسلامي اليوم أعظم وأضخم من كل ذلك. إن المعركة قائمة بين الفلسفة الغربية اللادينية وبين الإسلام آخر الرسالات، وبين المادية والشرائع الإسلامية، ولعلها آخر معركة قائمة بين الدين واللادينية، وأنها تحدد مصير العالم. إن العالم الإسلامي في حاجة شديدة إلى دعوة إسلامية جديدة، وإن هتاف الدعاة والعاملين فيه وهدفهم اليوم إلى الإيمان من جديد. ولا يكفي الهتاف، إنه لابد من تصميم حكيم قبل العمل، لابد من تفكير هادئ عميق. كيف نرد الطبقة المثقفة التي تحتكر الحياة وتملك الزمام إلى الإسلام من جديد؟ وكيف نبعث فيها الإيمان والثقة بالإسلام؟ وكيف نحررها من رق الفلسفات الغربية والحضارة العصرية ونظرياتها اللادينية؟ الحاجة ماسة إلى المخلصين المتجردين عن الأغراض. إنه في حاجة إلى رجال ينقطعون إلى هذه الدعوة ويكرسون عليها علمهم ومواهبهم وكفايتهم، ولا يطمعون في منصب أو جاه أو وظيفة أو حكومة. يدفعون ولا يتبعون ويعطون ولا يأخذون ولا يزاحمون طبقة في شيء تحرص عليه تتهالك حتى لا تكون لنا حجة عليهم ولا للشيطان سبيل إليهم. شعارهم الإخلاص والتجرد عن الشهوات والأنانيات والعصبيات. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.